السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة، اليوم غادي نوريكم القنوات الناقلة لكأس العالم قطر بالمجان. مع درت واحد الفيديو درت واحد الفيديو بالدليل، جبت لكم قنوات من التلفزيون اللي هي غادي نقول القنوات الناقلة، واليوتيوب ضربني بال copyright ما خلانيش حطيت الفيديو. دابا خليته privé، غنشوف الا خلاوه يتحط غادي نحطو، ما خلاوش ما غاديش نحطو. اليوم غادي نعاود نوريكم قنوات ولكن بالصور، ما بغوش يخلوني ندير لكم فيديو لانه كما كتعرفوا هادشي محتكر، لانه محتكر من جميع القنوات محتكرين. دابا ملي صورت من التلفزيون صورت لكم غير القنوات الناقله كاس العالم بقطر، داروا لي copyright وما خلونيش نحط فيديو. والفيديو داروا لي صيفطوا واحد ال message قالوا لي هاد الفيديو هذا ليس ملائم للجماهير ديالنا وهادي. المهم غادي نعاود لكم هذا الفيديو هذا. المهم كنتمناو تبارطاجوا الفيديو لان حنا بصراحة كنغامروا بروسنا بزاف بزاف، لان هاد القنوات ما خصكش يعني تشهرهم، ولكن حنا غادي نشهرهم ان شاء الله. وغنخليكم fréquence ديالهم ونخليكم الصورة ديال القناة اللي هي قناة الناقله، اول قناة اللي غيتفرج فيها العالم كله تقريبا اللي كيهضر عليها هي القناة. احنا عندنا تقريبا اربعة اقمار اللي غينقلوا كاس العالم بالمجان، وغادي نوريكم لكم كاملين وغنوريكم بالدليل. ولكن القناة الناقله لكاس العالم، اول قناة ناقله كاس العالم هي اوتلسات 5 مجاوره للنايل سات، مجاوره للنايل سات. هذا اوتلسات 5 بصراحة فيها واحد القناة رائعه، قنوات رائعة بال multi-stream اللي عندو récepteur كيدعم ال multi-stream. ما هو ال multi-stream؟ هو القنوات الرياضية ال TNT، كيدعم الرياضية TNT، قنوات TNT ديال الصبليون، كيدعم الراي الايطاليه. هاد القنوات عفوا الراي الايطالية هي اللي غادي نقول لكم كاس العالم بالمجان، اللي هي راي 3، راي 2، راي 4K. هاد راي 4K كاينه بال C8، كاينه في الاوتسات 5 C8، يعني ماشي HD، ولكن الصورة رائعة جميلة جدا. هي هذه اللي هي كنهضر لكم عليها، الراي كاينه في اوتسات 5 مجاوره للنايل سات. النايل سات قريبه ليه، اللي باغي يشد النايل سات غيشدهم بجوج الروس او مسطاري ديال راس النايل سات وراس غادي يديروا الاوتسات 5 وغادي يتفرج. يا سلام! واللي دور التفصيل غير واحد 2 سنتيم او 3 سنتيم، خسر غير النايل سات واحد شوية وغيشد اوتيسات 5. غير خسر النايل سات غير شي شوية غتشد اوتيسات 5 اللي فيها هاد القناة الرائعة الجميلة بال multi-stream وان شاء الله. فيها قنوات ديال فرنسا تا هما غينقلوا، ولكن الناقله هي راي 4K او الراي 3 او راي 1، هما اللي غينقلوا كاس العالم بالمجان. غادي نمشيو لكم على القناة الاخرى اللي هي قناة ناقله كاس العالم، هي النايل سات. النايل سات غنقول بالمجان بي ان سبورت. بي ان سبورت غنقول عشرات المباريات بالمجان. وغادي نمشيو لكم القناة اللي كاينه مع النايل سات هي تشات تي في، غادي نقول حتى هي بالمجان كاينه في النايل سات وغتكون ان شاء الله في اوتسات 10. تشات تي في هي هذه، هي نخليكم تشات تي في غتكون في اوتسات 10، غادي نقول حتى هي بالمجان وفراجه للجميع. غنمشي لكم قناة اخرى كاينه بالمجان اللي غنقول كاس العالم قطر، غنوريها لكم، هي استرا. تعول على استرا حتى هي بزاف بزاف اللي عنده، حيت استرا كتشد بحال النايتات في التفصيل. استرا غادي نقول لكم هاد القناة هادي اللي هي دائما ديال الناس دراوش والناس اللي هما باغيين يتفرجوا في كاس العالم، هي زدف، القناة الالمانية الزدف. زدف اللي غنقول لكم المباراة بصيغة HD و SD ما بال fréquence ديالها هي الاخوان. زدف غادي نقول تقريبا مباراة، وداس غادي نقول مباراة. هاد داس هادي حتى هي غادي نقول مباراة، هي قناة الألمانية بحالها بحال زدف، داس وزدف. وتي في 1 حتى هي غادي نقول كاينه في استرا، حتى هي غادي نقول المباراة. و تي في 1 اللي كاينه في 5 ما تعولش عليها لانها مشفرة. المهم زدف داس اللي كاينه في استرا غادي نقولوا المباريات جميعا. كاين واحد القمر تا هو رائع وجميل بزاف بزاف بزاف، والقنوات بصيغة HD و SD تاهما كاينين في ترك سات 42. هو هذا القناة اللي غنقول لكم، هي هذه القناة اللي غنقول لكم في ترك سات 42، TRT Sport. TRT Sport كاين 1 2 3 تقريبا، غينقلوا المباريات كاملين اللي كانوا في اوتوسات 7. اللي عنده الاوتوسات 7 راه غيتفرج فيهم، اللي شادهم بتفصيل كبير، مثلا اللي عنده تفصيل مترو 42 على حسب البلاد، كل كيشدو ب متر 40 متر 30. المهم في اوتوسات 7 غادي نقول حتى هو المباريات كاملين، ولكن دابا حاليا كنهضروا على التركسات لانه ساهلين في الالتقاط. غادي ان شاء الله غينقلوا المباريات كلهم جميعا. نمشوا لكم القمر تقريبا الرابع هذا، كما استسمح لان كنقول لكم الاقمار وما كنحسبش الاقمار. القمر الرقم 21، الرقم 21 اللي هو فيه TNT المغربية الرياضيه، اللي غنقول لكم حتى هي عشرات المباريات منهم المنتخب الوطني المغربي، غنقول لكم حتى هو المباراة 10 بأكمالها. وبهذا ننهي هذا الفيديو، وكنتمنى الاخوان كاملين بارطاجوا هذا الفيديو مع الاخوان ويديروني les j'aime و les likes باش نستمروا ان شاء الله في بحال هاد الفيديوهات، لان حنا كنعرفوا بزاف الحوايج على هادشي ديال المباريات والنيميركات بزاف الحوايج، ولكن ما كنحطوهمش. علاش؟ لانه ما كاينش الدعم ديال الاخوان، ما كيدعموناش، ما كيديروش les j'aime، les j'aime كيتبخلوا عليها بزاف وما كيديروش les likes. وتحياتي الاخوان، ومهم هذا الفيديو نتمنى من الله يتبارطاجا، والسلام عليكم، تحياتي لكم، فرجه ممتعة ان شاء الله، كاس العالم في الجيب المنتخب المغربي. تحياتي.